أخذوها العيال، سووا لها جلسات وسووا لها بويات وسووا لها كهرباء وسووا لها، وأشوف إنها مفيدة. المنتجات قمح اللي هو حنطة وشعير وذرة ومن جميع الحبوب، الذي بعدين حفرت البير سويناها خضر. كادر اللي شغال معايا في المزرعة كادر سعودي ولله الحمد، دخل بنفس الشاب السعودي. مشهور الطائف يعني، خاصة شفا بالرمان، وموجود يعني المشمش والتين والبرشومي والتوت، اللي يعني صراحة التوت هو بدأ ينقرض من منطقة الشمال، لكن احنا مهتمين في زراعته. ما توقعت إقبال بالعدد يعني من المنطقة الشرقية، من الغربية، من الشمال، من زوار من دولة الكويت الشقيقة ومن الإمارات. الحمد لله جونا زوار للمزرعة.